اليوم انا مسوي غبقة رمضان وجمعت البنات حتى شوية اصفي المياه بيناتهن. رمضان كريم. اكرم منك حبيبتي. مبارك عليكم الشهر. بارك على امثالك. رمضان يخبل. ادري حبيبتي، تفضلوا. تقبل الطاعات حبي. يا طاعات. اليوم دا عزمتنا على كيك وكعك، لا هي سحور ولا هي فطور، واني قلبي لازمني. طبعا كلش كلش اسعدتوني، وش قد حلوة وجوهكم طالعه تضوي ضوي بالايمان. حبيبتي يا ايمان، هلا حبي، غير فاتحة تطبيق الشهيرة 24 ساعة ودق رقع ماسكات وغسولات. غير رمضان كريم، الا تفتحي حلقي. مبارك عليكم الشهر. يا هلا. لا لحظة لحظة لحظه، هاي شنو؟ ليالي شهر فضيل والبنية جاية توقع عليك. لا لحظة لحظة لحظة، طفي الكاميرا طفي الكاميرا. أنا ألف مرة قايلة المكان اللي تتواجد فيه هاي الحياة الصفراء أنا ما تحسبين حسابي. لا ليالي لا تخربين الغبقة. غبقة شنو يمه؟ يعني لما هاي تعلولة. لا تقولين لما، غبقة. وين قاعدين بالدوحة؟ عازمة شيخات. أقول أنت على شنو شايفة نفسك ها؟ كلك خلق blogger وعايشة على إعلانات. تخسين انت ودازك ومحلقين لزق. انا صانعة محتوى. اي اكيد صانعة محتوى، بس guess what؟ محتوى هابط. ضغطك الهابط وتجيك رجفة من تسمعين باسمي. ليالي اخذت اعلاني، ليالي مكوشة على السوق، ليالي تضرب بالعالي. والله مو مشكلة امي اذا ليالي رقم واحد. رقم واحد برخص. okay؟ okay. وابتلشتي ويا رخيصة. ولما اني رخيصة شكو ان اروح لغتني ها؟ ولا حتى الشركات اللي اشتغل وياها تنخبقه.